الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، إذا كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. هاد الحصة غتكون خاصة بالنسبة للمات، يعني ديال الأولى أدب وعلوم إنسانية، غنصحو فيه ليكزامان نورمال ريجيونال ديال 2012 سيسيون سوس مسا درا، يعني سيسيون ديال نورمال 2012. نعم، إذا أول حاجة غنبدا بها هي ليكزيرسيس الرابع، لأن معمرنا شفنا هاد لي زيكزيرسيس بحال هاد ليكزيرسيس الرابع في الفيديوهات يعني الفارطة. وغالبا غيكون يعني الامتحان ديال هاد السنة ديال 2002 نظرا للحجر الصحي و يعني الأوضاع التي تعيشها بلادنا، يعني غيكون بحال تقريبا ممكن يكون فيه بحال هاد التمرين. مزيان إلا رجعناه مزيان. إذا كتلاحظوا أن هنا في امتحان يعني الجيدة اللحدودية، يعني بجدول التغيرات ديالها عندنا جي بريم، يعني يعني الدالة المشتقة، يعني الفونكسيون ديريفي، وهنا لا فونكسيون اللي هي بولينوم جي دو اكس. ما عرفناش واش من الدرجة دوزيام دوغري ولا تخوازيام دوغري. دونك ما عليناش. دا مزيان هنا باش نعرفوا واحد الحاجة، ان هاد لي زيكس يعني كيمثلوا مجالات على محور الرتيب، عفوا على محور الافاصيل عفوا. ثم هنا يعني هاد الصور ديال هاد الاعداد كذلك، او النهايات ديال الدالة ممكن يكون يعني هادو الصور ديال هاد الاعداد. بالنسبة لهنا زائد ما لا نهاية وناقص ما لا نهاية، فهي نهايات نعم ديال هاد الدالة. مزيان. دونك خاصنا نعرفو بأن هنا باش نزيدو يعني بعض النقط. إذا مجموعة تعريف تي دو جي، بما أنها دالة حدودية يعني غتكون اغ، يعني من ماذا؟ من ناقص ما لا نهاية حتى زايد ما لا نهاية. باش نعرفوها هي من هنا، يعني هاد المجال من هنا حتى لهنا المجال. مثلا كون نفترض تكون عطانا من ناقص واحد حتى لثلاثة، يعني مجموعة التعريف غتكون من ناقص واحد حتى لثلاثة وغيكون مغلق. نعم مزيان. إذن هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية اللي شفنا هنا في جي بريم دو إكس، يعني هذه راه كتمثل جي بريم ديال ناقص واحد، الصورة ديال ناقص واحد في الدالة المشتقة، وكذلك الصورة ديال الدالة يعني صفر في الدالة المشتقة هي صفر، الصورة ديال اثنان في الدالة المشتقة هي صفر، الصورة ثلاثة في الدالة المشتقة هي تسعة. نعم، يعني هنا جي بريم دو إكس تكون ماذا؟ موجبة، يعني في المجال من ناقص ما لا نهاية حتى ناقص واحد، وكذلك من ناقص واحد حتى صفر، ومن صفر حتى جوج تتكون تناقصية، وتتكون تزايدية من جوج حتى ثلاثة، وكذلك تزايدية من ثلاثة حتى زايد ما لا نهاية. دونك هذه هي إشارات ماذا؟ جي بريم دو إكس. مزيان. بالنسبة للسؤال الأخير الإشارات الدالة جي غنشوفوها. مزيان. إذا ثم كنلاحظو غنجيو لجي دو إكس. دونك هادو هي النهايات ديال ناقص ما لا نهاية، هي ليميت ديال إكس عند ناقص ما لا نهاية جي دو إكس، وكذلك هذه ليميت عند إكس ناقص ما لا نهاية ديال جي دو إكس زائد ما لا نهاية عفوا كتساوي زائد ما لا نهاية. وهادو راه الصور، هاد صفر راه هي الصورة ديال ناقص واحد، وهادي عاوتاني الصورة ديال صفر، وهادي الصورة ديال جوج بالدالة، ثم الصورة ثلاثة هي ربعة. مزيان باش نعرفو. إذا تحديد. إذا مزيان. أول سؤال، حدد المعادلة جي لإكس تساوي صفر. هنا مبيانيا باستعمال هاد، يعني ملي كنعطيو الدالة معرفة بجدول التعريف أو بمبيان يعني تمثيلها المبياني، يعني راه هنا كنهضرو مبيانيا ماشي جبريا. دونك مزيان. دونك كيفاش غنديرو جي دو إكس يساوي صفر؟ حلول المعادلة هي ماذا؟ هي
تنشوفو هنا جي دو إكس، كنشوفو صفر. أي أعداد يعني لي زيكس اللي الصور ديالهم تساوي صفر، راه هادوك هما الحلول ديال هاد المعادلة، يعني ناقص واحد واثنان. دونك مزيان، سأعيد أن المعادلة جي دو إكس، دونك جي دو إكس أول سؤال، جي دو إكس يساوي صفر، يعني تنمشيو للأعداد اللي الصور ديالو تتساوي صفر، يعني أن هاد عندنا ناقص واحد وعندنا ياش جي دو اثنان تساوي صفر. يعني دائما حلول المعادلة ديال جي لي إكس تساوي صفر كنهضرو هنا مع تقاطع ماذا؟ سي دو اف، سي دو جي، هنا الصيغة ديال سي دو جي intersection avec l'axe des abscisses. مزيان، دونك اذا اس كيساوي ها هما دائما دونك مباشرة كنمشيو للنقط يعني الافاصيل لي زيكس اللي الصور ديالهم صفر، دونك هي ناقص واحد واثنان. هادو هما الحلول ديال هاد المعادلة بالنسبة لهاد المثال. جيد. ثم متراجحة جي لي إكس أكبر strictement supérieur strictement 4، يعني اش غنشوفو هنا ملي تنهضرو على 4 يعني تنهضرو على واحد لاكس لا واحد لا ضوات المعادلة ديالو اللي هي إكغيك يساوي 4. نعم، يعني إكغيك يساوي 4. نعم، إذن إكغيك يساوي 4. دونك هنا يعني اش كيعني؟ دونك سي دو جي عفوا. نعم، إذن سي دو جي غيكون au-dessus de la droite l'équation ديالو y égale à 4. دونك إلا جينا فين هي y égale à 4، ها هي. دونك عندنا هادي، دونك ها هو، وعندنا هذا. اش قلنا؟ أن يكون السي دو جي فوق. دونك راه عندنا ماذا؟ عندنا جوج ديال، عندنا واحد الحل اللي عندنا، حيت هنا كامل ملي تنشوفو هنا يعني كلشي هادو يعني السي دو جي راه تحت، يعني تنجيو عاوتاني تل 4 عاد من بعد عاوتاني السي دو جي تيطلع. دونك يعني الحلول غيكونوا ماذا؟ من 3 تل زائد ما لا نهاية، من 3. دونك إذن اس غيكون من ماذا؟ من مجال 3، من إكس يساوي 3 تل زائد ما لا نهاية فقط. نعم. ثم السؤال الثالث، سين دو جي دو إكس على إغ، لا إغ كاملة. دونك تنديرو جدول، دونك جي لي إكس، دونك من ناقص ما لا نهاية تل زائد ما لا نهاية. دونك هنا اش غنلاحظو؟ غناخدو، ممكن ناخدو كلشي هاد الأعداد، ولكن ممكن نديرو غير يعني صفر تل زائد ما لا نهاية. دونك هنا صفر، يعني عندنا هنا 4، الصورة ديالها 4. مزيان. دونك كيفاش غنديرو الإشارة ديال سي دو جي؟
هنا تنشوفو سي دو جي. إلا كان au-dessus ديال لاكس دي زابسيس راه كتكون موجبة. إلا كان سي دو جي سو لاكس دي زابسيس تحت تتكون سالبة. مزيان. دونك كيفاش غنعرفو يعني تحت ولا فوق ديال سي دو؟ لاحظت تنمشيو للصور الاعداد اللي عندنا فيها صفر، تنشوفو من المجال من ناقص ما لا نهاية حتى لناقص واحد. عندنا سي دو جي فين كاين؟ تحت محور، دونك هنا راه غتكون ناقص يعني مزيان. دونك من ناقص ما لا نهاية حتى لناقص واحد غتكون ماذا؟ ناقص، إشارة سالبة. ثم إلا شفنا أن راه فوق تلاش يعني تل جوج، أول شي هنا راه فوق، حيت هذا صفر كما قلنا. صفر راه هو محور محور الأفاصيل، دونك فوق. دونك مزيان. دونك يعني من ناقص واحد حتى لصفر غتكون موجبة، ومن صفر حتى لجوج غتكون حتى هي موجبة. مزيان. من ناقص من اثنان تل تلاتة موجبة، ومن تلاتة تل زائد ما لا نهاية موجب، يعني كاع من جوج تل زائد ما لا نهاية موجب. دونك موجب. دونك وهنا غنديرو الصور. دونك 4. الصورة ديال جوج هي صفر، الصورة ديال صفر هي 4، الصورة ديال واحد هي صفر. إذا ممكن نختصروها في يعني في واحد المجال من ناقص ما لا نهاية حتى لصفر، ومن صفر حتى زائد ما لا نهاية يعني على إغ. يعني غنديرو هنا الضرب ديال هاد الإشارات، ناقص ناقص يعني ناقص، وهنا زائد. ولكن هاد الجدول راه يعني بهاد الطريقة صحيح، جواب صحيح وكامل. جيد. إذا هذا فيما يخص يعني السؤال الثالث. ثم السؤال الرابع، المعادلة ليكواسيون. نعم. إذا هنا بالنسبة لمماس في إكس يساوي 3، عندنا القاعدة غنعطيوها بصفة عامة. جي بريم دو إكس زيرو اللي هو هذا عامل إكس ناقص إكس زيرو زائد الصورة ديال إكس زيرو. مزيان. يعني جي بريم ديال 3 عامل إكس ناقص 3 زائد جي ديال 3. مزيان. دونك عندنا جي بريم ديال 3 نشوفوه في هي 9. غنمشيو لجي بريم ديال إكس، يعني ها هو جي بريم ديال 3، والجي ديال 3 هو 4. جي ديال 3 هو 4. مزيان. دونك يعني 9 عامل إكس ناقص 3 زائد 4، نديرو 12. 9 إكس ناقص 27 زائد 4 يعني كيساوي 9 إكس ناقص 23. هذه هي الصيغة ديال معادلة المماس. نعم. إذن جيد. هذا فيما يخص النشاط الرابع. إذن غنشوفو النشاط الموالي. إن شاء الله غنمشيو للإكزرسيس الأول. إذا النظمة، إذا كما قلنا أ بريم نحددو كلشي، بي بريم، معاملات سي بريم باش منغلطوش. دونك أ هو 3، بي بريم هو ناقص جوج، سي هو 3 في المعادلة الأولى.
ثم المعاملات في المعادلة الثانية جوج ثم 7. مزيان. إذا اش قلنا غنحسبو لو ديتيرمينون اللي هو أ بريم بي بريم، يعني 3 جوج ناقص جوج 3 في 2 ناقص 2 في ناقص 2. نعم. ثم إذا كيساوي 6 ناقص يعني زائد 4 كيساوي 10. مزيان. ثم غنمشيو لاش دي دو إكس، يعني غنعوضو أ بريم باش سي بريم، نخليو بي بريم. دونك يعني 3 7 وناقص جوج. دونك 3 في 2 ناقص 7 في ناقص 2، يعني كيساوي 6 زائد 14، يعني كيساوي 20. مزيان. نمشيو دي دو إكغيك، تنخليو أ بريم وكنعوضو بي بريم سي بريم. دونك يعني 3 جوج 3 7. دونك 3 في 7 ناقص 2 في 3، دونك يعني 21 ناقص 6 اللي غيعطينا اللي غيعطينا 15. إذن نعم. إذن ثم عاد إذا غنحددو إكس و إكغيك. دونك إكس غيكون اش هو دي دو إكس على دي دو إكغيك على دي كيساوي دي دو إكس على دي دو إكغيك دي 20 على ماذا على 10، يعني كيساوي 2. ثم إكغيك كيساوي دي دو إكغيك على دي، يعني 15 على ماذا على 10. هنا غنختزلو ب5، يعني 3 على 2. إذن إس هو الزوج ماذا جوج 3 على جوج. نعم. إذن 6 ناقص 3 ثم 4 زائد 3 7. إذن صحيح. إذن نظمة صحيحة. ثم السؤال الثاني المميز. دونك عندنا 3 إكس أس 2 زائد إكس ناقص 2 تساوي 0. إذن تساوي 3، بي كيساوي 1، سي كيساوي ناقص 2. إذن دلتا يساوي ماذا بي أس 2 ناقص 4 في في سي، يعني بي أس 2 هو 1 أس 2 ناقص 4 في 3 في ناقص 2، يعني كيساوي ماذا 1 ثم زائد هنا 12 في 2 24، يعني عندنا الدلتا يساوي 25. جيد. إذن ثم هنا إذن لقينا المميز يساوي 25. إذن غنستغلوه في بي 2 بي. إذن دلتا أكبر من 0، يعني المعادلة حلين إكس 1 و إكس 2 ناقص بي ناقص جذر دلتا على 2 ناقص بي زائد جذر دلتا على 2 إذن يساوي ناقص بي يعني ناقص 1 ناقص 5 وجذر 25 ثم 2 يعني على 6 كيساوي ناقص 6 على 6 يساوي ناقص 1 ثم ناقص 1 زائد 5 على 6 يعني كيساوي ناقص 4 على 6. نعم تساوي 4 على 6. 4 على 6 يعني 2 على 3. إذن إس كيساوي ماذا
ناقص واحد واثنان على ثلاثة. دونك السؤال سي متراجحة، عندنا إكس الحلين، يعني المعادلة لها حلين. دونك غنمشيو نديرو مدى جدول إشارة ديال 3 إكس أس 2 زائد إكس ناقص جوج ناقص ما لا نهاية ناقص واحد جوج على 3 زائد ما لا نهاية. إذن إشارة أ هنا هي موجبة، العكس إشارة أ. بغينا أصغر من أو يساوي صفر، دونك عندنا جوج ديال المجالات، أصغر من أو يساوي صفر يعني إشارة ناقص، دونك من ناقص ما لا نهاية حتى ناقص واحد، اتحاد جوج على 3 حتى زائد ما لا نهاية، مفتوح عند ناقص ما لا نهاية وزائد ما لا نهاية، عندنا أكبر من أو يساوي يعني مغلق عند الحلول. نعم، إذن هذا فيما يخص المتراجحة. إذن جيد، إذن كنتمنى أن هذا الفيديو خاص يعني بهاد الدرسين، هاد التمرين النشاطين. إذن وأتمنى التوفيق يعني إن شاء الله، ولكم موعد إن شاء الله لتصحيح يعني نشاطين مرة أخرى بنفس هذا المثال اللي شفنا في هذا يعني الامتحان الجهوي الموحد ديال 2012 الدورة العادية بالنسبة لجهة سوس مستدرع. إذن بالتوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.